السلام عليكم ومرحبا بكم. فيديو جديد ووصفه جديده. الفيديو ديال اليوم جبت لكم فيه خمسة الانواع ديال العواصر هكا باش تبدلوا كل نهار، راه واحد غادي نسيكم في الاخر وكلهم كيجيو بنان ومنعشين. واول واحد غادي نبدا به هو هذا. كندير كمية ديال الفريز اللي متوفر عندكم نتوما، وحبه وحده ديال الليمون بعد ما حيدت ليها القشرة البيضاء والعظام، ودرت تقريبا 500 مليلتر ديال الماء اللي هي نص لتر ديال الماء. وعاوتاني الكمية ديال الماء على حسب نتوما كيفاش كتبغيو العصير ديالكم. وإلا رديتوا البال انا راه ما درتش السكر لانه الفريز والليمون تبارك الله حلوين. صافي، وغادي نديرو في الثلاجة يبرد. العصير الثاني وهذا هو احسنهم، انا هذا هو المفضل عندي. كندير فيه حبه وحده ديال الليمون حتى هي كنحيد ليها القشرة البيضاء والعظام باش ما يجيناش هذاك العصير فيه المذاق ديال المروره. وغادي ندير حبه وحده ديال البنان، هذا احسن واحد فيهم البنات، جربوه غادي تحماقوا عليه. والمكون الرئيسي هنايا هو خيزو مسلوق، درت تقريبا حبه وحده كبيرة ديال الخيزو بالماء ديالو. والداناب هذا ديال الخوخ خطير، الا عندكم الخوخ طبيعي ديروه راه كيجي غزال، الا ما عندكمش عوضوا بدانون. وغادي ندير كاس ديال الماء، وكيف ما كنقول لكم ديما القوام ديال العصير على حساب الرغبة ديالكم. بغيتوه يكون جاري شي شوية ديروا حتى جوج الكيسان ديال الماء، بغيتوه يكون شاد فراسو ديروا كاس الماء. العصير الثالث حتى هو غزال، كندير فيه حبه وحده ديال الليمون بعد ما حيدت لها القشرة والعظام وديك القشرة البيضاء، الفريز على حساب اللي متوفر عندكم، حبه وحده ديال البنان، وجوج الكيسان حتى 3 ديال الماء. وكيف العادة راه ما درت لا سكر لا تمر لا والو، حلاوة طبيعية. déjà البنان الليمون والفريز راه ما شاء الله حلوين، ودرتو في الثلاجة. العصير الرابع هذا حتى هو خطير، كندير فيه حبه وحده ديال البربه كبيرة قطعتها وسلقتها بالماء ديالها. والمكون هنايا الرئيسي هو داناب ديال الفريز. الا بغيت دابا هو الا جيتو ديروا الفريز طبيعي ما غاديش يعطيكم le goût اللي كنهضر عليه هنايا، sinon الا بغيتو شي حاجة صحية اكثر ديروا الفريز congelé تيجي زوين. بالنسبة لهذا العصير خاصو ضروري الحلاوة لانه الباربه ما عندي ما حلواش. غادي ندير تقريبا 4 الحبات ديال التمر اللي تقدروا تعوضوا بالسكر اولا بالعسل. دازت ليا واحد العظمة ما شفتهاش. صافي، وغادي ندير الماء تقريبا جوج الكيسان ديال الماء. صافي، وغادي نطحنو. هذا كيجي جاري، كيجي زوين. وكما قلت لكم الا درتو فريز طبيعي ما غاديش يعطيكم داك المذاق اللي كندوي عليه كيف ما الا درتو داناب ديال الفريز. صافي، وكنديرو في الثلاجة يبرد. والعصير الخامس هذا غيجيكم في شكل شي شوية تيقولوا كيشبه المذاق ديال l'avocat، ولكن لا، عنده مذاق ديالو spécial باش ما نكذبش عليكم. كندير هنا جوج الحبات ديال القرعة خضراء مسلوقين بالماء ديالهم، داناب ديال ال vanille، ونص شكاره ديال الحليب. الحليب خاصو يكون بارد، وشوية ديال السكر. الا بغيتو يجيكم احسن بنين اكثر غادي ديروا بلاصة داناب ديال ال vanille ديروا دانون ديال ال pistache و sachet ديال ال vanille، كيجي خطير. وما بقى لي نقول لكم نشوفكم الفيديو الجاي، وبصحه والراحة.